والله وان قال في وان كان جبات كراه ولا يدچي سديمنا وانت سنرا انا في سله نما قدر رافض ربنا وتاسسو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته والله وان قال في وان كان جبات كراه ولا يدچي سديمنا وانت سنرا انا في سله نما قدر رافض ربنا وتاسسو ورا وانتو تام دبچوف ديمنو خنا خيس جراتو ربنا وتاسسو ان شاء الله تعالى إن اسمه لجنان سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم قافتكو رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه نقافة مدوبة عن أكثر ما يدخل الجنة الرهدو وانتوتا جنتنا ما سينسي سرى قافة الرهدو وانتوتا جنتنا ما نقرى نبينا عليه الصلاة والسلام نقافة ويتخنا يرو قافة رسول الله عليه الصلاة والسلام دي بيسا نسامال توري جنان دي بيسا خنا كم جيد دي بيسا دوبة الرهدون وانتوتا جنتنا ما نقا تقوى الله وحسن الخلق الرهدون وانتوتا جنتنا ما سينسيسا الرهدون وانتوتا جنتنا ما نكا صدا ربك أباتو رافي حالة قارو منا حالة طلودا جنبين عليه الصلاة والسلام سنيف بليين الإسلام صدا ربك أباتو في حالة قاريك أباتو نورة تاجراته والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.